بسم الله الرحمن الرحيم أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الرازق ونحن المرزوقون بسم الله الرحمن الرحيم أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الرازق ونحن المرزوقون بسم الله الرحمن الرحيم أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الرازق ونحن المرزوقون بسم الله الرحمن الرحيم أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الرازق ونحن المرزوقون أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الرازق ونحن المرزوقون بسم الله الرحمن الرحيم أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الرازق ونحن المرزوقون بسم الله الرحمن الرحيم أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الرازق ونحن المرزوقون بسم الله الرحمن الرحيم أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الخالق ونحن المخلوقون أنت الرازق ونحن المرزوقون